تصدرت الفنانة الشابة ملك أحمد زاهر الترند بعد احتفالها بعيد ميلادها بصحبة شقيقتها ليلى. هذا ما قالته ملك أحمد زاهر بعد مشاركتها لمتابعيها عبر السوشيال ميديا صور تجمعها بشقيقتها ليلى خلال احتفالها بعيد ميلادها ال 22. ونشرت ملك زاهر عبر حسابها على الانستجرام وعلقت: عام آخر في حياتي، لكن هذا العام كان مختلف، انكسرت وشفيت وضحكت وبكيت. وتابعت: فقدت أجزاء مني ولكنني وجدت أيضا أجزاء جديدة، نجوت وازدهرت، واليوم لا أحتفل بعيد ميلادي فقط، بل أحتفل بالفتاة التي لم تتوقف عن اختيار نفسها حتى في كل الأوقات الصعبة. وأضافت ملك: إلى نفسي التي أصبحت أكثر رئة وقوة وجراءة، عام آخر للفتاة التي تشعر بعمق وتحلم بجنون وتحب بلا حدود. يذكر أن ملك أحمد زاهر شارك في مسلسل سيد الناس في رمضان 2025 بطولة عمرو سعد وخالد الصاوي، إلهام شاهين، وأحمد زاهر، وأحمد رزق، وبشرى، ومنى فضالي، ورنا الرئيس. إخراج المخرج محمد سامي. وعلى جانب آخر هنأت الفنانة ليلى أحمد زاهر شقيقتها ملك بعيد ميلادها اللي بيوافق اليوم. عبرت لها عن حبها الكبير لها وانها بتعتبرها توأم روحها وليست مجرد اخت. ونشرت ليلى عدد من الصور رفقة شقيقتها ملك عبر حسابها الرسمي على موقع انستجرام، وكتبت معلقة: عيد ميلاد سعيد لاختي وتوأم روحي، افضل صديقة لي منذ اليوم الاول الثابت الى الابد، انت انعم روحة واعلى هتاف واقوى نظام دعم ممكن اطلبه من خلال كل ضحكة، كل دمعة، كل فصل جديد، تمسكنا بايدينا خلال كل شيء. واضافت ليلى زاهر: تستحق هذا النوع من السعادة التي تضيء روحك تماما كما تضيء كل غرفة بتدخلي إليها. أنا محظوظة للغاية للسير خلال الحياة وأنت بجانبي، أحبك إلى ما لا نهاية وسأظل أحبك. وحرص زوج أختها الفنان المخرج المنتج هشام جمال على تهنئة الفنانة ملك أحمد زاهر بمناسبة عيد ميلادها. ونشر هشام عبر حسابه موقع انستجرام صورة تجمعه وملك وليلى من حفل الزفاف معلقا: عيد ميلاد سعيد يا ملوك، أنا سعيد جدا، هذا العام أصبحنا رسميا عيلة، إن شاء الله السنة الجاية تكون مليئة حب ونجاح لكل شيء تحلمي بيه، أتمنى أن تكون دائما زي ما أنتي نقية ومشرفة. أما والدتها الجميلة الفنانة هدى زاهر قالت لابنتها ملك في عيد ميلادها: كل سنة وانت صاحبتي وأول فرحتي. احتفلت الفنانة هدى زاهر بعيد ميلاد ابنتها ملك أحمد زاهر ونشرت صور تجمعهما عبر حسابها الرسمي، وجهت لها رسالة مليئة بالحب والمشاعر. وكتبت هدى في رسالتها لابنتها ملك: كل سنة وانت صاحبتي وبنتي وأول فرحتي ونور عينيا، انت صاحبتي اللي فعلا شبهي، بحبك وأحن وأجمل ملوكة، ربنا كرمني بيها، يا بخت أصحابك بيكي وأنا أولهم. في إحدى الفيديوهات اللي جمعت ملك بوالدتها طلب غير متوقع من الأم، قالت لملك: اتجوزي بقى، خلصيني بقى منك يا شيخ. ترد ملك: قعد على قلبك 16 سنة تانيين. بعد جواز ليلى كشفت هدى زاهر عن أمنيتها لابنتها ملك بالزواج والاستقرار. أما الفنان أحمد زاهر الأب قال البنت حبيبة أبوها. أحمد زاهر بيوجه رسالة مؤثرة لابنته ملك في عيد ميلادها. حرص الفنان أحمد زاهر على توجيه رسالة مؤثرة لابنته ملك في عيد ميلادها، موضحا أنها أجمل من رأت عينيه، متمنيا لها النجاح في حياتها. وكتب أحمد زاهر عبر حسابه الرسمي على انستجرام: بيقولوا البنت حبيبة أبوها، وده حقيقي، ما انت حبيبتي وروحي وعقلي وقلبي، حبيبتي وصاحبتي بنتي، بس الموضوع ده زاد معايا حبتين عشان انت أول ما شافت عينيا أول فرحة شفتها، وما زلت شايفها أحلى وأجمل وأحن وأشطر وأذكى بنوتة في الدنيا كلها. ربنا يسعدك ويكرمك ويحفظك ويخليكي ليا، كل سنة وانت طيبة يا أجمل ملوكة في الدنيا، بحبك. كانت الفنانة ملك أحمد زاهر تعرضت لوعكة صحية خلال الأيام الماضية استدعت دخولها إلى المستشفى، إذ كشف تفاصيل الوعكة الصحية مشيرة إلى أن الأعراض اللي تعرضتها وعانت منها تم تشخيصها على أنها هي حساسية في الدم، ربنا يشفيها ويعافيها. بعد احتفال ملك أحمد زاهر بعيد ميلادها بتخوض ملك أحمد زاهر مشروع جديد وهو الإخراج، تعاون مع فريق أكاديمي لفيلم يحمل شنطة سفر، من المقرر عرضه قريبا على إحدى المنصات الرقمية. نتمنى لها التوفيق ودوام الصحة الجميلة ملك أحمد زاهر.